وهي صواني الحلو صاروا جاهزين. النتيجة طلعت معي خرافية، شي على الأول والله. شوف شايفين محلاها؟ عندي هون كاستين طحين، رشة صغيرة ملح. عندي هون تقريبا تلت كاسة مي، رح ضيف المي معلقة قطر كبيرة وربع معلقة زبدة اعجنهم. هلا لمت معي العجينة بهالشكل هاد، نقلتها لهون لعندي على الرخامة، ادعكها بهالشكل هذا. اضيف لها معلقة زيت ناعم عندي العجينة، تقريبا بدي ادعكها عندي هون شي 10 دقايق تنعم عندي العجينة. طب النايلو هلا بدي اتركها ترتاح اقل شي نص ساعة. قطعها لقطع متساوية، بدي رشهم بالنشا. بلش رقي العجينة، بدي اضغط عليها. عندي هلا هاي العصاية الطويلة، هلا بدي افرط فيها العجينة. وهاي ورق البقلاوة جاهز عندي بهالشكل هذا. شايفين قد هي مخايلة؟ ولا احلى من هيك. فستق الحلبي بدي احط له معلقة سمنة، بدي اعجنهم كتير منيح بهالشكل هذا. حطيت الحشوة اللي عندي بهالشكل هذا. هلا بدي لفها دورة نص دويرة بهالشكل هذا، بدي اقطع فيها. هاي الصينية جهزت عندي بهالشكل هذا. هلا بدي احط لها السمنة. السمنة عندي هون سخنة، بدي ادخلها على الفرن على درجة حرارة 180، شغل عليه بس من تحت. قصيت عندي هون العجينة بشكل دائري على قد الصينية، وهلا بدي انزل العجين بقلب الصينية. هيدي هون شوية سمنة بالكعب، بحط معلقة سكر هون. عندي هون الفستق بدي اضيف له معلقة سكر كبيرة، معلقة مي، بدي اعجنهم بهالشكل هذا. نزل الفستق اللي عندي، ضغطها بهالشكل هذا، ضغطها عندي بهالشكل هذا. بدي كف العجين بهالشكل هذا لتحت، بدي اضغطها. عم بقص الصينية، قطعت الصينية. هلا بدي انزلها السمنة. هلا بدي فوتها على الفرن على درجة حرارة 180، بدي احطها على الرف الوسطاني وشعل عليها بس من تحت. وهي صينية القاسية صارت جاهزة، طلعتها هلا من الفرن. سمعانين الخشة؟ هلا بدي انزل عليها القطر. القطر عندي هون عم يغلي. هي طلعتها هلا من الفرن، شوفوا كيف مقرمشة. سمعانين الخشة ناشفة على الاخير. هلا بدي انزلها القطر. القطر عندي هون سخن عم يغلي، هي من الفرن طالعة. عيار القطر عندي كاستين سكر كاسة مي. رح نزل القطر. وهي صينية الكول بشكول وصينية البقلاوة صاروا جاهزين. شايفين ناشفة ومقرمشة، ولا أطيب من هيك. إذا عجبكم الفيديو يا غوالي لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. بشوفكم بفيديو جديد.